هذا شيء عظيم ولنا فخر كبير ان الناس عاد تدير فينا الثقة عمياء، يعني الثقة تاعنا فاتت الحدود، ما كناش حنا متوقعين الناس راح تدير فينا الثقة لهذه الدرجة. كما راكم تشوفوا اليوم عندنا عده طلبيات وعده ولايات وعده موديلات وعندنا عده طلبيات، لازم من حق اي واحد يشوف الصالون تاعو كما ولفناكم. الثقة تاعنا كي قلنا لكم تعدات الحدود، مثلا كما الاخت هذه من مدينة النعامه، ولاية النعامه، مدينة عين الصفراء. المهم هذه الطلبيه تاع الاخت تاعنا من ولاية نعامه مدينة عين الصفراء. demandاتنا في الموديل برادا، عيطت لي قالت لي الاخ رفيق محتاجه موديل برادا في البارما 7، بارما رقم 7 كما راكم تشوفوا في هذا ال tissu يقولوا له بارما رقم 7. قلت لها اختي حنا كيما نقولوا عين الصفراء حنا ما نجيوش، حنا رانا نبعثوا مع النقل العمومي، تسمى نخدموا مع واحد confiance يوصلوا لك. قالت لي ما يهمش، قالت لي انا نخلصك فيه، نverserلك دراهمو complet وانت دبر راسك. قالت لي كي راني نشوف فيك راك خويا وراني مرتاحت لك وراني مديره فيك ثقة عامية. قلت لها بالفعل حنا اهل الثقة بربي ان شاء الله. كيما راكي تشوفي في الصالون تاعك اختي يلحقك بكامل التفاصيل هذه، صالون نظيف منظم مستيكي متحوف متقون، صفر اخطاء، صفر اخطاء كما راك تشوفي. هذه الطلبيه موديل برادا، السعر تاعو هذا 14 مليون و300. اسمعوني خاوتي اللي راهم مديرين طلبيات عندي واحد اخونا من ولاد فايت في البرغامو 6 وشني منحيلو الحلقة ثاني راه واجد. هذا باه تعرف خويا الصالون تاعك بيرغامو 6 راه واجد، راك تشوف الحانوت الله غالب معمر ما لقيناش نحطوهم. وكاين واحد اخر ثاني تاع العلمه بيرغامو 6 ثاني مجمول راه واجد. هادو ثلاثة برادا راهم واجدين اليوم، والباقي يصبروا علينا وخلاص. وكما راكم تشوفوا نعرضوا نوليو الطلبيه تاعنا. هذا موديل غوتشي ال confort تاع الاخ تاعنا من مدينة العلمه، demandاه في ال tissu رولكس numéro 1 7 places. الخدمة وكما نقولوا la finition والاتقان، ويكم مع اثاث مستقبل العلمه ما تعيش روحكم وما تحبش تفهم. انا اللي عليا نعطيك تفاصيل، من حقك تعرف تفاصيل، بصح الخدمة و la finition والاتقان ما تحبش تفهم. ال carcasse en bois rouge، éponge D 30، سبته و ressort، والخدمة و la finition والاتقان هذيك خاطيتك. حنا لا نخدموا بضمير بقلب حي، خدمة pliage tissu anti-tache، خدمة premier choix اللي تقنع وتشرف لمدة الضمان تاعها 5 سنوات. روحوكم للطلبيه تاع الاخت تاعنا ثاني، هذه من ولاية بومرداس. هذه اختها دات علينا المرة اللي فاتت وكحتاجت اختها الصالون، عاود جات طول بعينيها مغمضين عند اثاث مستقبل العلمه، دارت la commande، ما négociات ما سقسات ما تعبت ما كسرت راسها، طول دات عندها عده طلبيات. المهم حنا نproposiو لها الصالون، عندها مازال السرة، مازال عندها حوايج بزاف عندنا. المهم الصالون تاعها راه وجد. ال tissu هذا ركزوا لي عليه، هذا اسمه رولكس 3، رولكس numéro 3، رولكس 3، ها جاي في الباج كما راكم تشوفوا فيه رولكس 3. السعر تاع اللوز هذا 8 ملايين و200 كالعادة. هذا هو اللوز الاصلي، اللوز ال confort، اللوز الضخم، اللوز المتقون المتحوف. نروحوا للطلبيه تاع الشيستر. هذه تاع الشيستر عندنا زوج طلبيات. عندنا تاع خونا شفيق، خويا شفيق هاو الصالون تاعك، ظل مهبلني على الصالون تاعك، هاو الصالون تاعك اسيدي. عندنا شفيق وعندنا خونا من ولاية برج غدير، ولاية برج بوعريريج، مدينة برج غدير. الاخ تاعنا ثاني تاع عند تاع برج غدير عنده الصالون هذا وشني معاه une place jalousie، une place تاع pilote كيما نقولوا، درنا له ثاني نفس ال tissu نفس ال couleur نفس الموديل. شفيق تاع العلمه وخونا تاع برج غدير، هذا هو الصالون تاعكم كيف كيف، نفس ال couleur نفس ال tissu نفس الموديل. السعر تاع الشيستر هذا 12 مليون و700. اما في خصوص الطلبيه تاع البارح كاينين الزبائن تاعنا درنا لهم تعديلات. نبدا لكم بال pilote. ال pilote خونا كيما قلت لكم البارح demanda مخاد marron، هاو المخاد marron هذا 6 places 9 ملايين و500. عندنا الاخ تاعنا تاع البويره قال لي ركب لي رجل جديدة هذه تاع الشبكة عجبتني خير من النجمة، ركبنا له رجل الشبكة جديدة. شيستر هذا 9 ملايين و900. عندنا تاع ثاني تاع وادرهيو تاع البويره، مولا اللي شراه من البويره يصالو يروح لوادرهيو. ثاني عيطت لنا مولاتو قالت لنا ثاني ركبوا لي رجل تاع الشبكة جديدة عجبتني الشبكة، ركبنا لها. احنا نخدموا حسب الطلب الزبون وحسب رغبة الزبون وبالطبع بالسلعه المتوفرة، يعني الحاجة كي تعود عندنا ما نبخلوكمش بها، حاجة ما عندناش الله غالب. المهم احنا نخدم لكم بكل ثقة وبكل امانه وبكل مصداقية. هذه اثاث مستقبل العلمه وهذا هو شعارنا، والحمد لله نحمده ونشكره حمدا كثيرا. وشكرا جزيلا. احنا كما نقولوا الناس عندنا فينا الثقة، والثقة عمياء، والحمد لله احنا ثاني بربي ان شاء الله ما نخيبوكمش. وكاين ناس بزاف في التعليقات تقول لي لازم تبقى على هذا المنوال. احنا خويا ولا اختي ولا الناس اللي راهي تهضر معايا هكذا، انا نقول لكم احنا تربينا يعني زواوله صح، ونحسوا بقيمة الزوالي، ونبقى هكذا بربي ان شاء الله لاخر نهار. بربي ان شاء الله نبقى نخدم خدمة صافية، خدمة نظيفة، خدمة اللي تشرف، وخدمه اللي تقنع واللي ترفع الراس وتحمر الوجه كما راكم تشوفوا. هذه اثاث مستقبل العلمه، انا اخوكم وانتم خاوتي، والسلام عليكم ورحمة الله.